Donc, نمشيو la troisième partie de le cours تاع la cylindre de révolution. cylindre يعني هي أسطوانة révolution يعني أسطوانة قائمة. حنا عندنا بالعربية تنقول لها أسطوانة قائمة. Alors cylindre de révolution définition: un cylindre de révolution est un solide délimité par هذا هو على شكل solide délimité تتكون لنا de deux disques superponsables et parallèles. تتكون لنا من دو ديسك هي قرص من قرصين بيربونسابل يعني قابلان للتطابق و باراليل متوازيان appelé les bases d'un cylindre. هذا تتسمى لي باز القاعدتين هذه وهذه يتسمى لي باز تاع سيلندر هما باراليل متوازيان. un rectangle autour de deux bases واحد المستطيل اللي تيدور ليا على هاد لي باز وهاد المستطيل اش يتسمى ابل لا سيرفاس لاتيرال تتسمى هاد المستطيل تتسمى لا سيرفاس لاتيرال دان سيلندر يعني تتسمى مساحة لا السيرفاس لاتيرال الوجه الجانبي ديال هاد السيلندر. الوغ عرفنا بان السيلندر تتكون لنا من دو باز. المساحة الجانبية عندنا دو باز على شكل ديسك قرصين و سيرفاس لاتيرال عندنا على شكل مستطيل. الوغ الحاجة الاخرى خاصنا لا غوتور. الوغ لا droite passant par les centres. هنايا عندنا لا droite عندنا واحد المستقيم تيدوز ليا من هاد لي سونتر دو باز. هنايا عندنا اصلا لي باز عندنا على شكل ديسك دونك عندهم واحد لو سونتر عندهم واحد المركز واحد المستقيم اللي تيدوز ليا من هاد المركز تاع هاد جوج لي ديسك. il appelle l'axe d'un cylindre il perpendiculaire à aux bases. هاد واحد المستقيم اللي تيتسمى لاكس دان سيلندر تيدوز ليا من المركز بالنسبه لهاد القرص والمركز بالنسبه لهاد القرص. هاد اللاكس شنو هو؟ هاد المسافه اللي تتبعد اللي تيحملها ليا هاد لاكس من المركز للمركز تتسمى لا ديستانس اونتر دو سونتر اي ابل لا هوتور دان سيلندر. تتسمى هاد المسافه اللي تتبعد ليا من هاد السونتر لهاد السونتر لواحد المستقيم اللي عمودي ليا على لي ديسك و تيدوز ليا من السونتر تاع لي ديسك. اش تسمى هاد المسافه لا هوتور الارتفاع ديال السيلندر. الوغ بالنسبه عرفنا السيلندر تتكون لنا من دو ديسك باراليل تتسماو لي باز ديال السيلندر القاعدتان. وعندنا لا سيرفاس لاتيرال اللي على شكل ريكتانجل على شكل مستطيل اللي دايره ليا بهاد لي ديسك. وعندنا واحد الاكس اللي ديز ليا من المركز تاع الديسك المركز تاع الديسك اللي تيتسمى ليا لا هوتور دان سيلندر هو اللي تيعطيني الارتفاع ديال هاد لا سيلندر. الوغ نمشيو للباترون. الباترون هو النشر الا بغيت ندير النشر تاع سيلندر. الوغ ان باترون دان سيلندر un patron d'un cylindre de révolution est composé ناشي تكون ليا من دو ديسك دو باز. هاد لا باترون تتكون ليا من دو ديسك دو باز اي دو لا سيرفاس لاتيرال دان سيلندر اي واحد لا سيرفاس لاتيرال واحد المساحه الجانبيه ديال هاد السيلندر. الوغ ناخذ اكزامبل. عندنا عطاونا هنايا هاد المعطيات وحنايا اللي خصنا نرسمو باترون بالنسبه لواحد السيلندر. عندنا on dessine le patron d'un cylindre de révolution en le rotor عطاونا بان عنده الارتفاع ديالو rotor 3 سنتيمتر et rayon pour la base والشعاع بالنسبه للباز بالنسبه للقاعده دان ديسك
القاعدة اللي عندي على شكل قرص دو غايون إيكالا 1 سنتيمتر. وبالنسبة للقاعدة عندي اللي عندي على شكل ديسك عندها الشعاع ديالها تساوي 1 سنتيمتر. الوغ باش نرسم لو باترون تاع 6 سيلندر، اول حاجه شنو تنديرو؟ تنتراسيو ان ديسك، تنتراسيو ان ديسك عنده في لو غايون ديالو 1 سنتيمتر. ابري تنكالكوليو لو بيرمتر دو سيت لو بيرمتر دو سيت ديسك، تنحسبوا المحيط ديال هاد الديسك. علاش تنحسبوا المحيط؟ باش نلقاو بشحال هاد المستطيل اللي عندنا هنا بشحال غادي يدور لينا على القرص على الديسك. حيت حنايا داك المستطيل انا باش نرسمو خصني الارتفاع وخصني الطول وخصني العرض. دونك عندي هنايا 3 سنتيمتر، دونك عندي العرض مي خاصني الطول باش نرسم المستطيل. دونك باش نرسم المستطيل خاصني الطول. دونك هاد الطول من نجيبو غادي نحسب المحيط ديال هاد الديسك. دونك هنايا من بعد ما حسبنا المحيط ديال الديسك خرجت لينا 6.28 سنتيمتر. الوغ بالنسبه للبيرمتر راه تنضربو 2 فوا بي فوا ار، عندنا ار ايكال 1 دونك 2 فوا بي فوا ار ايكال 6.28 سنتيمتر. Après, ترسمو un triangle rectangle de عندنا في un rectangle عنده القياسات ديالو 3 سنتيمتر و 6.28 سنتيمتر. Après من بعد ترسمو لا دوزيام ديسك اللي تيكون عندنا ترسمو لا دوزيام ديسك اللي تيكون عنده في لو غايون تا هو 1 سنتيمتر. دونك هكا باش نحصلو على لو باترون تاع 1 سيلندر. الوغ بالنسبه للسيلندر اي ريفوليسيون غادي نعرف كيفاش نكالكوليو ار لاتيرال اي لو فوليم. ار لاتيرال هي المساحه الجانبيه et le volume هو الحجم. Alors R latéral, pour calculer R latéral on a multiplié le périmètre d'une base fois la hauteur. يعني باش نحسبوا المساحه الجانبيه تنضربوا المحيط ديال القاعده في الارتفاع. الوغ ناخذ اكزامبل، عطاونا هنايا ان سيلندر ريفوليسيون اسطوانه قائمه سيلندر ريفوليسيون، عطاونا لو غايون ايغال du disque de la base de ce cylindre égale à 4 cm et la hauteur égale à 7 cm. Alors هنايا باش نكالكوليو le R latéral de cet cylindre. Alors on a multiplié, on calculé. Premièrement, on calculait les périmètres de cet disque. Alors, on calculait le périmètre de la base et un disque qui le rayon 4 cm. Alors, le périmètre de le disque, يعني المحيط ديال القرص هو égal 2 fois P fois R. بما ان R عندنا égal 4 donc 2 fois P fois 4 alors égal 8 fois P. alors هنايا حسبنا لو périmètre donc بقى لينا نضربوا هاد لو périmètre on a multiplié le périmètre de la base fois la hauteur. alors غناخدو هاد لو périmètre غادي نضربوها fois la hauteur donc le périmètre égal 8 fois P centimètres fois 7 centimètres alors égal à 56 fois P. donc هنايا من نضربو P من P هي 3,14 donc fois 56 alors égal à 175,93 cm au carré. donc بالنسبه لو R latéral تكون عندنا الوحده تاعها au carré سنتيمتر au carré.
دونك هنايا R latéral تنديرو égal le périmètre de la base fois la hauteur. Donc le volume, pour calculer le volume d'un cylindre de révolution, on a multiplié R de la base fois la hauteur du solide. يعني باش نحسبوا لو فوليم الحجم ديال هاد سيلندر دو ريفوليسيون. دونك باش نحسبوا الحجم ديالو تنضربوا لا باس فوا لا غوتور، تنضربوا القاعده، نحسبوا المساحه ديال القاعده تنضربوها في الارتفاع. الوغ ناخذوا اكزامبل على هاد السيلندر اللي عندنا نيت في الاول. دونك هنايا باش نحسبوا الفوليم خصنا اول حاجه نحسبوا المساحه ديال القاعده. دونك هنايا R de la base d'un cylindre ci-dessus. Alors, R de la base égale à P fois R fois R. Donc, P fois 4 fois 4 égale à 50,27 cm au carré. Alors, بالنسبة للفوليم قلنا غادي ناخدو هاد لا باز غنضربوها في لا hauteur. Alors, la base fois la hauteur, donc égale à 50,27 fois 2 égale à 351,89 cm au cube. عندنا هنايا au cube حيتاش عندنا الفوليم، عندنا au cube. مي لا سيرفاس تنديرو ليها لا سيرفاس تتكون عندنا او كاري، مي لو فوليم او كوب.